السلام عليكم. قسما بالله حاجة اللي تفرحني في الدنيا هذه، تفرحني ونفرح بها بزاف، كي نشوفها نقول الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اطلعوا معنا في ال live، جبت لكم affaire ماشي normale، مولاها انسان. هذه الفيلا 3 étages باطل، 3 خاوة حابين يجوا يشرو راحة البال. شوفوا نقول لكم حاجة، عندي عامين كنت في هذه البلاصة ولا عامين ونص، خدمت ودرت لكم فيديو و les stories في هذه الفيلا اللي قدام، خدمنا له la plomberie كامل، الله يبارك ما شاء الله. هذا الانسان قال لي ايمن، قال لي هنايا راحة البال، قال لي طلعني نشفى، طلعت في الفيلا الفوق، واش قال لي؟ قال لي شوف شوف غير خضوريه. وقال لي ايمن، قال لي هذه البلاصة، هذا مول السيد اللي خدمت له دارو، قال لي ايمن هذه البلاصة تبعوني مليح. وزيد غير كيما عندها واحد الشهر جا لي انسان قال لي ايمن عندي morceau تراب هنايا، قال لي نحبك واش دير لي نتايا ايمن، قال لي تبنيهولي من ال A لل Z. هاولي هذاك ال morceau تراب، قال لي ايمن واش دير لي؟ قال لي تبني لي ال morceau تراب تاعي، دير لي plan 3D تاعو من هنايا، قال لي يستكلف لي بالبنيان تاعو صح. واليوم جا لي انسان عنده فيلا، ماهوش هنا راه في الخارج، عنده فيلا هذه يحوس يبيعها، l'étage فيها 3 étages، هذا l'étage برك اللي ماهوش مفيني، تبعوني مليح. l'étage اللي تحت هذا مفيني، دوك نوريكم مليار كوارت. واش كاين شيخ؟ عقد ملكية. يلا يلا مليار، دوك نقول لكم مليار وشعال تشري فيلا 3 étages بمليار مع Plombier Live وشعال. طلعوا لنا ال live partagez. انت تروح تشري فيلا بمليار قريبه l'autoroute، كلش قدامك. هاو ال plombier حاط numéro هنايا باش يجيب الخدمة على روحو مسكين، او خادم خدمة شابه ال plombier هذا. يلا يلا ما قلنا ماشي حنا خدمنا لها la plomberie. هاو داير رادياتور تاع ال dix. دوكا نتحداك ونتحداكم تجيب فيلا كيما هذه بمليار وشعال، بمليار وشعال فيلا كيما هذه مخدومة يا خاوتينا لوبليس اللي راهو في الضيق، اللي عندهم بارما دير 2 ملاير، اللي عنده بارما دير 2 ملاير، عندك بارما دير 2 ملاير راك معايا وانتوما خاوه وراكم في الضيق، ارواح تشري هذه وطيح ونوض. هذه راهي مسبوغه، راهي ب l'enduit، تنجم واش دير؟ تروح عند شميسو سيرام ولا تروح عند اي انسان يبيع ال faïence، dalle de sol ب50,000 للمتر، تحسب هنايا زبط 3 ملايين 4 ملايين. la chape راهي مخدومة، يجي واحد يمونطيها لك 80,000 100,000 للمتر كاش maçon وتدخل تسكن. اروح الحانوت Plombier Live نبيع لك lavabo meubles و toilette. ال toilette عندك هنايا 1,200,000، يلا تاع التواليت عندك عين تواليت 200,000، بالدوشات 400,000، زيد بالصرف انا نقوم لك دارك بالصرف. دوش ايطالي راه مخدوم mélangeur 500,000، يلا lavabo meubles 2 ملايين complet، تزيد تخسر على هذه تكلب بطير الماء بالليس شعال 50 مليون 70، عندك كلش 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 تفينيها تولي هكا شابه، كاش 80 مليون تولي شابه وتجي تسكن. الباب وراهي كاينه، ها électricité راهي مخدومة. Plombier Live و les affaires الواعرين، Plombier Live كل يوم جديد، Plombier Live والعقارات، Plombier Live بلاصة شابه، حومه شابه، توما ثلاثة خاوه اربعة، تزيد تنجم تبني للفوق. يلا مليار وشوية، شعال شوية هذيك؟ شوية بزاف برك. انا انسان راني في الضيق، عندنا بارطما وحنا رانا في بارطما، واش ندير خويا العزيز؟ نشري هكايا.